معنا ايضا عمر خليفه، استاذ عمر خليفه عضو المنتخب الوطني لصيد الاسماك. استاذ عمر، يعني سمعنا القواعد لصيد الهواة، هل هذه القواعد ملائمه بالنسبه لكم؟ والله هو اي حاجه مختلفه عن الوقف هيبقى طبعا ميزه. احنا شايفين ان ما ينفعش احنا كصيادين رياضيين او هواه نتحط في نفس الكفه مع الصيادين التجاريين، لان احنا كصيادين رياضيين بنحافظ على الثروه السمكيه وبنعمل كاتش اند ريليس، يعني بنصطاد السمك وبنرجعه تاني البحر بصوره سليمه. وكميه اللي بيصطادوها الصيادين الهواه او الصيادين الرياضيين عمرها ما توصل نفس كميه الصيادين التجاريين، لان الصيادين التجاريين زي ما سياده المحافظ قال بيصطادوا بطرق يعني ممكن تكون مضره للبيئه، زي بيستعملوا بنادق واشباك وطرق الجر والسخاوي وبيكسروا شعاب مرجانيه. فطبعا عشان كده ما ينفعش تحط يعني مع بعض على نفس الكفه يعني. وبالتالي الارقام يعني مثلا انه حجم يعني وزن معين، حجم معين من الصيد، ده بالنسبه لكم ملائم يعني، وكنتوا بتطالبوا بعوده فتح الصيد مره اخرى؟ طبعا احنا بالنسبه لنا بالعكس احنا مع ان يبقى في قوانين الصيادين هو يمشوا عليها، مش يعني احنا ضد طبعا المنع. ان حضرتك خلي بالك الصيد الرياضي ده يعني سياحه لوحدها. يعني احنا مثلا كمثال كوستاريكا كان عندهم مشكله في الصيد برضه، ووضعوا قوانين لوائح، والنتيجه كانت ان 20% من ايراد السياحه عندهم جاي من الصيد الرياضي فقط، ده بما يوازي تقريبا 400 مليون دولار سنويا. فعندنا فرصه ذهبيه خصوصا البحر الاحمر من احسن اماكن الصيد في العالم يعني. يعني حجم الصيادين الهواة في مصر يعني انتوا في يعني حجمه قد ايه؟ انا كنت فاكره انها حاجات فرديه، لكن واضح انها لها وجود يعني. لا طبعا احنا كتار جدا جدا، يعني ممكن الصيادين الرياضيين ممكن نبقى اقليه عشان حتى يعني بنمارس بنخش بطولات محليه ودوليه، لكن الصيد عامه كهوايه هي ممكن تبقى اكتر هوايه موجوده في مصر. فحضرتك مثلا حتى لو مشيتي في القاهره حتى هتلاقي ناس كتير بتصطاد على الكباري وبتصطاد، يعني دي حاجه في دمنا. والبحر الاحمر يمثل ايه بالنسبه لصيد الهواه؟ لا طبعا ده اهم بحر، يعني لو حضرتك منعتي ده يبقى ابيع العده يعني فما ينفعش. فبالنسبه لكم التوقف الاربع اشهر ده كان مشكله؟ ده مشكله كبيره طبعا، بس الحمد لله ان هي رجعت، واحنا جاهزين نساعد سياده المحافظ ان احنا نحط قوانين ولوائح، ان احنا بنسافر بره بنشوف بره بيعملوا ايه. احنا في الاخر بنحب البحر الاحمر جدا، وانا نفسي لما بطلع اصطاد لو بشوف اي مخالفه لا بقولها وبتضايق وبنصح بيها، يعني طبعا عشان نحافظ كلنا على يعني البيئه. هي مصلحه واحده طبعا، يعني هي مصلحه واحده. شكرا استاذ عمر خليفه، عضو المنتخب الوطني لصيد الاسماك. ده صيد الهواه، وزي ما سياده اللواء قال المحافظ انه في صيد محترفين اللي هو الصيد الناس اللي بتشتغل الصيد، وفي صيد الهواه.